هلا. الاربعاء. هلا. الو. ابو صقر حيانيه، شارع السيد الارمان. هلا. ليلة العباس. كفو. وروح امي وروح صمير ابو وروح صمير اخوي ابو الكمال اجسام وحق علي بن طالب وحق امير المؤمنين وحق ولاية علي وحق ولاية علي وحق الحسين وحق الزهرة وحق الكعبة الجريدية. اليوم الارماد، مو اليوم الارماد ولك رماد ولك رماد، وحق علي بن ابي طالب وحق الزهرة وحق ام البنين. اذا ما اسكتهم الجريديه الارماد على الشهادة مالتي. انا ابو صقر، والما ابو الصقر شنو هو؟ شوي. الله اكبر. هلا هلا ابو صقر. بنات العباس اللي ما يعرف الصقر شنو هو؟ تشوي. والله العظيم تشوي. انا مستعد اقليهم الجريديه على قلبي والله العظيم وروح امي. مو هيك؟ انا ابن الحيانيه، انا ابن البصرة، انا ابن الملحة. الله اكبر الله اكبر. يا اخي العباس والله وروح امي. هذا بيك صحيح. انت ما تعرفني مو؟ انا ابن الحيانيه، انا ابو صقر، والما ابو الصقر يشوي. يا ابو طحين يا زلمة. هلا يا ابو ابو علي كلك كفو. يا ابو طحين يا ابو. انا بطل العراق. هلا هلا. استاذ قيصر ابن عمي بطل العراق. قيصر حسين. اي ابن عمي ابو كمال اجسام. ايه والامام علي. صحيح. انا ابو صقر. هلا. والما ابو الصقر يشوي. طين نارك ما تدخل اقول لك. انت ابو طحين شنو ابو طحين؟ ابو طحين ابو عزرائيل صاحبي. هلا هلا. انا ابو صقر. هلا. تعرف شنو الكظم؟ هذول الجريديه. ايش الكظم؟ ايش؟ ايش اكل بزرابهم والله، اكل والله، اكل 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 علسهم علس والله. هم زرابه علس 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 والله. هلا. انا ابو صقر انا، والمع ابو صقر شوي. هلا هلا.